مسافرون الكرام، لقد هبطنا بسلامة الله وحفظه في مطار اسطنبول، حيث هنا يشير التوقيت المحلي إلى الساعة 10:10 مساء. أما درجة الحرارة الخارجية فهي 11 درجة مئوية. من أجل سلامتكم وسلامة الآخرين يرجى منكم البقاء جالسين في مقاعدكم وعلى أحزمة المقاعد بإحكام في حين توقف الطائرة بشكل نهائي وإطفاء إشارات أحزمة المقاعد. يرجى